السلام عليكم اخوان. اللهم صل على محمد وآل محمد. ابطال نقطة التحدي اليوم 14/9/2017. ان شاء الله استعداد الحمام لفتح الابواب ان شاء الله عن قريب. اكمال جاهزية الحمام ان شاء الله. هذا برج رقم 3. يا الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. وهذا رقم 2 إن شاء الله. اللهم صل على محمد وآل محمد. هذا برج رقم 1.